لو بتسمع عن أماكن كتير بس ما شفتهاش قبل كده ونفسك تشوفها، أو لو حابب تتمشى في كل شوارع مصر وتتعرف على كل معالمها وانت قاعد مكانك، خليك معايا. أنا أحمد ودي قناة شوارعنا. وده يا جماعة شرح بسيط على الخريطة علشان نقدر نفهم أكتر مسار حلقتنا النهاردة إن شاء الله هيكون ماشي إزاي. احنا ان شاء الله هنبدأ من شارع التحرير وتحديدا من عند ميدان باب اللوق، وهنمشي في اتجاه قصر عابدين علشان هنعدي من قدام حديقة قصر عابدين الحديقة الجديدة، والقصر نفسه هنتكلم عنه ان شاء الله ونعرف عنه معلومات لحد ما نوصل لشارع الشيخ ريحان. الشارع ده اللي هو شارع الشيخ ريحان اللي بيبدأ من شارع القصر العيني بالقرب من ميدان التحرير وبينتهي في شارع بور سعيد. هنوصل عند شارع بورسعيد اللي هو كان قديما اسمه شارع الخليج المصري، وهنقف قدام مستشفى احمد ماهر هنعرف عنها معلومات وهنعرف مين هو احمد ماهر، وهنمشي في اتجاه ميدان باب الخلق علشان هنتكلم عن ان شاء الله كل الاثار الموجوده في ميدان باب الخلق زي جامع يوسف اغا، وهنتكلم عن مديريه امن القاهره ومحكمه باب الخلق وجامع البنات، وكمان عن متحف الفن الاسلامي. وعاوز اوضح لكم حاجه مهمه جدا، ان ميدان باب الخلق عباره عن مجموعه تقاطعات هوضحها لكم حالا. والميدان يا جماعه عباره عن تقاطع شارعي، شارع بورسعيد اللي هو باللون الابيض ده وشارع محمد علي اللي هو باللون الاحمر ده، ولكن عايز اقول لكم ان شارع محمد علي الجزء اللي هو من ميدان باب الخلق لحد ميدان العتبه الجزء ده اسمه شارع محمد علي، لكن الجزء التاني ليه اسمه شارع القلعه اللي بيبدا من ميدان باب الخلق وبينتهي يعتبر عند جامع الرفاعي ومدرسة السلطان حسن، ونرجع تاني لميدان باب الخلق. وبيتفرع من ميدان باب الخلق شارع حسن الأكبر اللي هو بينزلنا تاني على وسط البلد، وشارع أحمد ماهر اللي هما باللون الأخضر دول. شارع أحمد ماهر اللي هو تحت الرابع سابقا أو شارع الضرب الأحمر، وهو ده تقريبا أو باختصار ميدان باب الخلق. وده يا جماعة كان شرح بسيط لميدان باب الخلق وتفرعاته، وكل الشرح اللي احنا شفناه على الخريطة ده نبدأ نشوفه على أرض الواقع. السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين إيه؟ يا رب تكونوا كلكم طيبين وكويسين وبخير، واهلا بيكم في البث الاسبوعي لقناه شوارعنا. وبالنسبه للناس اللي بتشوفني لاول مره احب اعرفكم بنفسي، انا احمد صاحب قناه شوارعنا. وقناه شوارعنا هي اول قناه مصريه على اليوتيوب بتقدم محتوى خاص بتصوير الشوارع والمعالم والاحياء المصريه، وبعمل بث مباشر في اماكن مختلفه كل اسبوع بناء على رغبه المتابعين. وعاوز اوضح لكم كذا نقطه بوضحهم في بدايه كل بث مباشر، وهم ان اولا جوده التصوير اثناء البث المباشر مش بتكون احسن حاجه، والموضوع بيرجع لسرعه النت وملوش علاقه خالص بالكاميرا او الموبايل اللي بصور بيه. وتاني حاجه اني بعمل بث مباشر علشان خاطر ناس كتير جدا بتطلبه مني. وتالت واهم حاجه اني من خلال البث المباشر بقدر اتواصل معاكم واسلم عليكم. واهلا بكل الناس الموجوده معايا، مبسوط جدا والله بوجودكم، حابب ان انا كده ايه اتعدل كده علشان اعرف اسلم عليكم. ازيكم يا جماعه؟ عاملين إيه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وطيبين وبخير. وخلاص بقى اول لايف من بعد العيد، وان شاء الله باذن الله يعني النهارده عندنا جوله كده يكون فيها معلومات تاريخيه كتير. هنتكلم ان شاء الله عن ميدان باب الخلق، وهنتكلم عن كل الحاجات اللي هنمر عليها. وانا حاليا واقف في منطقه باب اللوق في شارع التحرير، وتحديدا عند شارع منصور. وطبعا انتوا عارفين ان انا في بدايه كل لايف بحاول ان انا انتظر دقيقه كده في الاول علشان خاطر الناس تبدا تتجمع وعلشان خاطر نبدا نتمشى كلنا مع بعض. اهلا بيكم جميعا. اهلا استاذ ماجد، ازيك؟ يا رب تكون بخير. استاذ رباب، السلام عليكم. وعليكم السلام. خلينا نرجع تاني للشارع واكمل رد على الكومنتات وبعدين نبدا نتحرك. استاذ ماجد مفيش حد غيري؟ لا، في ما شاء الله، في عدد كويس اهو. شين مساء الخير. شادي من غزه، اهلا بيك يا شادي. تحيه من العراق، اهلا بيك يا استاذ نمر. هاني الخميس، استفدنا منك كتير يا غالي، الله يخليك يا استاذ يا استاذ غالي او يا استاذ هاني. محمد المصري منور يا استاذ، الله يخليك يا استاذ محمد. استاذ خالد الزفير، السلام عليكم. وعليكم السلام. استاذ فارس، السلام عليكم. وعليكم السلام. شادي منور يا استاذ احمد، اهلا بيك يا شادي. استاذ ايمن السبعة، اهلا بيك. استاذ سحر شرف، منور يا احمد، الله يخليكي، شكرا. استاذة سهام مصطفى، مساء النور يا احمد. استاذ مؤيد حماد، مش عارف اقرا الاسم كويس، ف يقول لي اتصلت بيك بشهر اكتوبر، كنت حابب اشوفك. والله يعني انا اكيد الاتصال ما وصليش، بس يعني انا كنت مشغول جدا الفتره اللي فاتت دي. ان شاء الله باذن الله نتقابل تاني في اقرب فرصه. قناه جميله جدا، الله يخليك يا استاذ هاني. وحشتنا القاهره، اهلا بكم جميعا يا جماعه. واستاذ حنان يوسف واستاذ علي، اهلا بكم جميعا، مبسوط والله جدا بوجودكم معايا. وهنبدا بقى نتحرك تمام. والنهارده زي ما قلنا كده عندنا جوله ان شاء الله. انا عايز اقول لكم اللي انا بدات انا فيه على يمين، انا في شارع التحرير، والشارع اللي على يميني ده اسمه شارع منصور.
ومنصور ده هو منصور يكن باشا، وليه قصة كده ان شاء الله يعني، او كان ليه قصر كده هنتكلم عنه ان شاء الله. واحنا في طريقنا الى ميدان باب الخلق، وانا حاليا زي ما قلت في شارع التحرير. وطبعا وسط البلد بقى يعني لما بتبقى هاديه وفاضيه كده بتبقى جميله جدا. وهنفضل ماشيين لحد ما هنوصل ان شاء الله. يعني احنا في شارع التحرير، في وشنا على طول ميدان الجمهوريه او ميدان عابدين. واحنا هنا يعتبر في تقاطع شارع التحرير مع شارع اللي على اليمين ده شارع نبار، واللي على الشمال ده يعتبر نهاية شارع شريف. شارع شريف اللي بيبدأ في وسط البلد تحديدا من 26 يوليو، وهو شريف باشا. احنا لسه مكملين، ونتقاطع كمان مع شارع مشهور جدا وهو شارع محمد فريد، الشارع اللي جاي. واحنا هنا زي ما قلنا احنا كده كنا في منطقة باب اللوق داخلين على ميدان عابدين او ميدان الجمهورية. وفي الوش قصر عابدين، من اهم واشهر واكبر القصور الموجودة في مصر كلها، وهنتكلم عنه ان شاء الله لما نوصل. عايز اقول لكم ان الجزء ده مشهور اكتر بتجارة وبيع النضارات. يعني هتلاقوا محلات نضارات على اليمين والشمال. الموضوع ده يعني او الجزء ده هنا زي سوق نضارات كده. الشارع اللي على اليمين ده اللي هو محمد فريد يمين، وماشي شمال كده يخلص خالص فيه عند 26 يوليو لما يبدأ اسمه يتغير ويكون عماد الدين، ثم يوصلنا لشارع رمسيس. واللي في الوش ده يا جماعة حديقة قصر عابدين. طبعا قصر عابدين زي ما قلنا قصر كبير جدا وليه تاريخ. والجزء اللي قدام بتاع الحديقة ده ما كانش حديقة يعني، هو كان مفتوح عموما كده، ولكن هم طوروه وعملوا له سور ويخلوه حديقة برسم دخول. الرسم دخول بسيط يعني تقريبا 5 جنيه، ده اخر حاجة. معرفش دلوقتي يعني غلي ولا لا، ولكن الموضوع بقى لطيف جدا يعني. في قعدات، في مطاعم جوه، في كافيهات بسيطة كده، في ملاهي بسيطة للأطفال. واحنا حاليا في ميدان عابدين، والقصر نفسه موجود في الوش هناك. القصر مساحته كبيرة جدا، يعني يعتبر من اشهر واهم قصور مصر التاريخيه. وده علشان يعني اسباب كتير. يعني اول سبب واشهر سبب واهم سبب ان القصر ده يعني منذ وقت افتتاحه من 1704 و 1874 تقريبا لحد 1952 لحد الثوره او ثوره يوليو، ده كان مقر حكم مصر يعني. واللي فكر او اول واحد بنى بدأ في بناؤه اللي هو الخديوي اسماعيل، لان كان قبل القصر ده كانت مصر بتحكم من قلعه محمد علي. ولكن بعد القصر طبعا خلاص ابتدى مقر الحكم يتنقل للقصر ده من اول الخديوي اسماعيل. طبعا قصر في وشنا اهو، ومساحته كبيره زي ما حضراتكم شايفين. وعايز اقول لكم ان القصر ده اتسمى قصر عابدين ليه بقى؟ علشان او نسبه الى عابدين بك. وعابدين بك ده كان احد القاده العسكريين في جيش محمد علي. كان عنده قصر صغير هنا في مكان القصر الحالي، ولكن ما كانش بالمساحه دي، كان قصر حجمه صغير او مساحته صغيره. والخديوي اسماعيل اشترى القصر الصغير ده من ارمله عابدين بك، لان هو كان توفى وكانت ارملته هي اللي عايشه هنا، فاشترى القصر الصغير منها وضم اليه بقى مجموعه اراضي حواليه علشان يخرج لنا او يبني لنا الصرح العظيم ده اللي هو يعتبر تحفه معماريه ومساحته كبيره جدا. وان شاء الله بحاول ان انا احط لكم كمان بعض المعلومات على الشاشه عن قصر عابدين، احد اجمل واشهر واهم القصور التاريخيه الموجوده عندنا. حاول كده ايه. عايز اقول لكم يا جماعه، شايفين الشارع اللي على اليمين ده؟ المفروض ان ده يبقى شارع محمد محمود، اللي هو يبقى نهايته خالص هيودينا على ميدان التحرير. والشارع اللي في الوش خالص اللي احنا ندخل فيه شمال اجباري ده شارع الشيخ ريحان. شارع الشيخ ريحان يمكن انا كنت صورته قبل كده. وشارع الشيخ ريحان بيبدأ من شارع القصر العيني وبينتهي في شارع الخليج المصري، سابقا شارع بورسعيد حاليا. وانا حاولت ان انا اقول الخليج المصري علشان موضوع باب الخلق لما نوصل ان شاء الله نتكلم عنه تحديدا. واحنا كده وصلنا شارع الشيخ ريحان. يعني عايز اقول لكم طبعا هو كده ما ينفعش نمشي كده، يبقى عكس. بس اللي هيمشي بالاتجاه ده هيوصل لشارع القصر العيني. طبعا الشيخ ريحان متقاطع مع شوارع كتير جدا ومشهور جدا، ولكن نهايته خالص هنبقى في شارع القصر العيني بالقرب من ميدان التحرير برضه. وكل اللي على شمالي ده يعتبر لسه تابع لقصر عابدين. وهيجي شارع قدام كده على الشمال اللي هو الشارع اللي فيه اسم الشرطة بتاع عابدين، واللي كمان فيه المدخل الرئيسي بتاع متحف قصر عابدين. على الشمال هنا يافطة اهي وضح اسم الشارع. احنا ماشيين كده في شارع الشيخ ريحان. هحاول ان انا ارد عليكم سريعا كده، اشوف كل الحاجات اللي فاتتني.
اهلا بيكم استاذ حنان يوسف، اهلا بيكي. استاذ فارس، كام درجه الحراره عندك؟ يعني تقريبا حاجه و30، 35 تقريبا. قناه حلوه، تسلم العياده، الله يخليكي يا استاذه وحيده، شكرا ليكي. استاذ محمد المصري، يا ريت وسط البلد. احنا بدانا بالقرب من وسط البلد يا جماعه. اليمين اهو الحواوشي بتاع الرفاعي، لكن هو تقريبا قافل، بقاله فتره قافل. كاجو، كاجو فينك، وحشنا. انا موجوده والله يا استاذ كاجو. هاني، اهلا بيك يا استاذ هاني، بيقول لي قناتك بتعالج الشغل القاهره، ان شاء الله ترجع لنا او تيجي القاهره تنورها. استاذ مصطفى حباش، السلام عليكم، منور يا غالي، الله يخليك يا استاذ مصطفى. استاذ محمد السعير، عايزين للزغلي ان شاء الله. ابو بكر، السلام عليكم. وعليكم السلام. بصوا يا جماعه، الشارع ده اهو، طبعا يافطه واضحه، اليافطه دي اللي هتدخلنا الشارع ده، اللي من خلاله بنقدر نخش على متحف القصر. الباب بتاعه من الطريقه الخلفيه من الشمال ده يعني. الشارع ده هو اللي فيه اسم شرطه عابدين، ونهايته خالص بنكون في شارع اسمه شارع حسن الاكبر. شارع حسن الاكبر ان شاء الله هنشوفه لما نوصل لميدان باب الخلق. وانا لسه مكمل معاكم في شارع الشيخ ريحان. واحنا كده يعتبر يا جماعه في منطقه عابدين يعني. وزي ما قلنا عابدين اتسمت عابدين ليه؟ نسبة لعابدين باشا اللي لسه متكلمين عنه حالا. في على الشمال هنا هو مكتب بريد عابدين، البريد بتاع عابدين، وبعدين في السنترال تقريبا. خلاص احنا كده داخلين على شارع بورسعيد. طبعا بورسعيد من الشوارع الكبيرة جدا المشهورة جدا، ويمكن انا صورته قبل كده وخد مننا 3 حلقات. يعني صورنا بورسعيد في اكتر من فيديو، خد مننا تقريبا 3 حلقات. مش عارف بقى الاشاره شغاله ولا لا، بس عايز اقول لكم واحنا في بورسعيد، لو مشينا اليمين ده كده هنخش على السيده زينب، تمام. لو مشينا شمال هنروح على شارع او نروح على ميدان باب الخلق اللي احنا عايزين نصوره النهارده ان شاء الله. والشارع اللي في الوش ده هو شارع الحلميه الجديده. لكن خلينا نلف، وبعتذر لو كان اللايف بيقطع يعني بعض الشيء، علشان هنلاقي على اليمين هنا مستشفى، طبعا مستشفى كبيره وليها تاريخ كبير جدا، وهي مستشفى احمد ماهر. يعني عايز اقول لكم ان تم بناء اول مبنى في المستشفى دي في عام 1954، وبعد كده بقى بدأت في تقديم الخدمات الطبية لكل المنطقة اللي حواليها هنا وكل المناطق القريبة منها. وبعد كده توالت في يعني ابتدوا يكملوا باقي المباني، لان هي اكتر من مبنى. مستشفى كبيرة جدا ومشهورة جدا. وبالمناسبة احمد ماهر ده يا جماعة هو الدكتور احمد ماهر، كان رئيس الوزراء في عام 1945. والراجل ده اتدفن، يعني مات واتدفن، والضريح بتاعه يعني او المدفن بتاعه موجود في شارع رمسيس، قريب او يعني قدام مستشفى الدمرداش كده، قريب من منطقه العباسيه عموما يعني. واتعمل له جنازه كبيره، يعني بيقال ان الجنازه بتاعته كانت جنازه شعبيه ضخمه، يعني تاني اكبر جنازه بعد جنازه الملك فؤاد يعني هو ده اللي يقال. ويمكن كان في بعض الصور القديمه او التاريخيه اللي بتوضح الحاجات دي. واحنا كده في شارع الخليج المصري او شارع بورسعيد، ومتجهين الى ميدان باب الخلق. طبعا هنلاقي في الميدان بتاع باب الخلق اللي هو الجامع المشهور اللي هو جامع الامير يوسف اغا الحين. جامع في الوش يا جماعه اللي هو جامع الامير يوسف اغا الحين. والجامع ده يعني جامع من العصر العثماني، بنى الامير يوسف بن عبد الله الملقب بالحين، وبناه في سنة 1625 ميلاديا. على فكرة أنا معظم التواريخ اللي بقولها تلاقوني بقولها ميلاديا علشان كل الناس تكون واضحة. يعني التاريخ الميلادي بيكون واضح لكل الناس وكل البلاد وكل الدول. جامع على الشمال طبعا جامع أثري. وقت بناء الجامع يا جماعة كان في سبيلين. السبل دي طبعا كانت بتكون موجودة علشان الناس المرة من بره يقدروا يشربوا لتوفير المياه. كان في كمان كتابين علشان لتعليم الأطفال القراءة والكتابة. وعايز أقول لكم بصوا الجامع على الشمال أهو، طبعا جامع شكله جميل جدا وجامع أثري. عايز أقول لكم إن الشارع اللي على اليمين ده، الشارع ده اللي هو شارع القلعة حاليا، وامتداد شارع القلعة اللي بيكون اسمه شارع محمد علي. يعني بصوا أحاول إن أنا أوضح لكم الموضوع ان شاء الله اكتر. يعني انا واقف حاليا كده، احنا خلاص يعتبر في ميدان باب الخلق، ده شارع القلعه تمام. وامتداده الناحيه التانية هناك هنلاقي شارع محمد علي، وهنشوف ان شاء الله شارع محمد علي لما نطلع قدام ونلف ونرجع تاني. وانا حاليا في ميدان باب الخلق.
باب الخلق بقى اتسمى باب الخلق ليه؟ هو عموما كان اسمه ميدان، او يعني كان في باب هنا قديما، وهوريكم مكان الباب ده كان فين تقريبا. كان اسمه باب الخرق، والكلام ده كان قديما جدا يعني في القرن ال 13 الميلادي. هحاول برضو اوضح لكم حاجه. في على الشمال هنا متحف الفن الاسلامي اللي هنتكلم عنه، وهنحاول ان احنا نقف على جنب كده علشان اوضح لكم بالظبط التقاطعات والموضوع يعني جغرافيا مش تاريخيا بس. احنا كده في شارع بورسعيد، والامتداد بتاعنا على طول هيكون شارع بورسعيد. طبعا انا وريتكم ان كان في تقاطع تاني اللي هو شارع القلعه مع شارع محمد علي، لان هم قديما كانوا شارع واحد اللي هو كان اسمه شارع محمد علي، ولكن تم تغيير جزء من الشارع باسم مختلف. والتقاطع الثالث اللي هو اليمين ده اللي هو شارع احمد ماهر، اللي هيكون بعد كده اسمه تحت الربع والضرب الاحمر والتبانه والكلام ده. الامتداد ده اهو الشمال، اليمين عفوا، والشمال الناحيه الثانيه قصاده شارع اسمه شارع حسن الاكبر. وفي الوش المبنى اللي لونه يعني طوبي ده كده، المبنى ده اللي هو مديريه امن القاهره، وفي الناحيه الثانيه متحف الفن الاسلامي، وفي ورا مديريه امن القاهره محكمه باب الخلق. واهلا بكل الناس اللي موجوده معايا، وبعتذر علشان الموضوع سريع شويه ومش لاحق ان انا اتكلم في اكتر من حاجه في نفس الوقت. المهم ان كان في يا جماعه باب في بدايه الشارع ده، الباب ده كان اسمه باب الخرق، تمام. وباب الخرق ده اتعمل في عصر الامير نجم الدين ايوب، نجم الدين ولا صالح نجم الدين ايوب، صالح نجم الدين ايوب. واتعمل تحديدا في عام 1241، لان احنا لو مشينا في الاتجاه ده اللي هو شارع احمد ماهر هنوصل ليه بوابه زويله. فطبعا الناس لما بدات تكتر فتم عمل باب هنا. والجزء اللي على شمال ده اللي هو شارع بورسعيد كان فيه هنا خليج، الخليج ده اللي هو مجرى مائي، فتم عمل قنطره دي اللي هي الجسر الصغير او كوبري كده زي ما بنقول عليه، مكان ما العربيات دي بتعدي كده وتروح لحسن الاكبر. والقنطرة دي تم تسميتها بقنطرة باب الخرق نسبة إلى باب الخرق اللي هو كان في الاتجاه ده بالقرب من الجزء ده، ولكن الكلام ده طبعا من حوالي 900 سنة ولا حاجة زي كده، فمش موجود دلوقتي. ولكن دي القصة التاريخية. ثم بعد كده موضوع اسم باب الخرق نفسه كان اسم يعني الناس كانت متضايقة من الاسم نفسه. ففي عهد الخديوي اسماعيل تم استبدال اللي هي مصلحة التنظيم او يعني مصلحة التنظيم، او غيرت الاسم من باب الخرق الى باب الخلق نسبة الى المكان ده كان بيبقى زحمة جدا فغيروه. ومن وقتها بقى وخلاص وبقى اسمه باب الخلق، ولكن حديثا تم تغيير اسمه برضو تاني من باب الخلق، بقى اسمه رسميا ميدان احمد ماهر، ولكن هو معروف حاليا بميدان باب الخلق. واللي على يميني دي مديرية امن القاهرة، ولكن كان في عايز اقول لكم ان مكان مديريه امن القاهره قديما فيلا بتاعه منصور باشا يكن. منصور باشا يكن ده اللي متسمى عليه شارع منصور اللي بدانا من عنده حلقتنا النهارده. وبعد مديريه امن القاهره وبعد بعد مديريه الامن في المحكمه اهي، مبنى المحكمه واضح هنا اهو، محكمه باب الخلق او محكمه الاستئناف او محكمه جنوب القاهره. والمحكمه دي ليها قصه كبيره، هحاول بس ان انا اركن على جنب علشان اعرف اتكلم عنها بشكل افضل. بصوا يا جماعه، المحكمه دي من الحاجات الاثريه. المحكمه دي يعني تم بناء حجر الاساس فيها في عام 1898، يعني احنا بنتكلم في اكتر من 120 سنه، ولكن تم افتتاحها رسميا. انا بحاول كده ان انا اقرب لكم عشان عايز اوريها لكم. تم افتتاح المحكمه دي رسميا في عام 1901. وفي ورا المحكمه كان في سجن كده بيوضع فيه المساجين لحين اللي هم الناس اللي بيكونوا مسجونين احتياطي، او احنا في الوقت الحالي بنسميه الحجز. بيتحط فيه الناس، بتتحط فيه لحد صدور الحكم النهائي وتحويلهم الى السجون الموجوده في الوقت ده. ويا رب تكون المحكمه والمبنى بتاعها باين كده. ولكن بقى في عام 2010 تم يعني كل الاعمال اللي كانت بتقام هنا اتنقلت وراحت محكمه تاني اللي هي محكمه زينهم. وللاسف في عام 2013 حصل حريق كبير جدا دمر معظم الاجزاء بتاعه المحكمه. في 2013 اتدمرت خالص، ومن وقتها بقى قالوا ان هيتم اعاده ترميمها وان ان شاء الله تبقى متحف للقضاء وكلام كتير كده سمعناه. ولكن يعني نتمنى ان هو يحصل، بقى لنا 10 سنين ما فيش حاجه حصلت لحد دلوقتي، فنتمنى ان هو يحصل. واحنا كده لسه في شارع بورسعيد وداخلين بقى على تقاطع مهم جدا، وهو يعتبر اهم تقاطع في شارع بورسعيد او من اهم التقاطعات، وهو تقاطع شارع بورسعيد مع شارع الازهر. ولكن في قبل تقاطع شارع بورسعيد مع شارع الازهر في يعني حاجه مهمه جدا او علامه او محطه مهمه جدا، وهو جامع البنات.
الجامع اللي على اليمين ده، الجامع ده جامع مملوكي، يعني بقاله سنين كتيرة جدا جدا، اتبنى في العصر المملوكي بتاع الأمير فخر الدين عبد الغني. والجامع ده أطلق عليه جامع البنات علشان يعني هو في روايتين. في رواية بتقول إن الأمير، يعني هو الأمير كان عنده 7 بنات، والسبع بنات دول يعني أصيبوا بمرض، ابتعدوا من بعض وكلهم توفوا وهم عذارى، واتدفنوا جوه. هو الأمير مدفون جوه، ففي ناس بتقول إن ال7 بنات اللي هم بناته اتدفنوا معاه جوه، فعلشان كده الجامع اتسمى جامع البنات. وفي رواية تاني بتقول ان كانت البنات اللي هي يعني ما بتتجوزش او ما اتجوزتش عموما وعايزة تتجوز، فكانوا بيعملوا زي بدعة كده ان هم بيجوا هنا وفي وقت صلاة الجمعة بيصلوا اول ركعة، وبعد تاني ركعة بيقوموا يجروا بين الصفوف، وهي الناس ساجدة، يقوموا يجروا بين الصفوف والناس ساجدة، ويروحوا على البيت على طول، وبكده بقى ايه يعني حالهم بيتيسر وبيتجوزوا. طبعا دي بدع، يعني لا اعتقد فيها انا شخصيا. الجامع على اليمين ولكن ما بقاش باين قوي من هنا. واحنا نلف ونرجع تاني. طبعا عايز اقول لكم قبل ما نلف ان في وشي كوبري عالي اللي هو كوبري الازهر، وفي كوبري اقل منه شويه. الكوبري اللي اقل منه شويه يعني بيجيب من شارع الازهر على شارع بورسعيد كده، وبيجيب من شارع بورسعيد نفسه اللي هو في ميدان باب الشعريه وعايز يتجه للسيده زينب بيجي من هنا برضه. واحنا نلف من تحت الكوبري ونرجع تاني. يا رب تكونوا سامعيني كويس، ويا رب تكون الصوره واضحه بالنسبه لكم. احنا كده بنلف يا جماعه من تحت كوبري بورسعيد. جامع البنات يا جماعة من الجوامع اللي اتبنت في بداية القرن ال15، يعني تقريبا 1418 تقريبا. عايز اقول لكم ان الجزء اللي على يميني ده اللي هو بنقول عليه المناصرة، لان لو دخلنا يمين كده وخرمنا هنوصل لشارع المناصرة. شارع المناصرة المشهور اكتر حاجة بصناعة او بتجارة الاساس، وفي ورش كمان بتصنع الحاجات دي. ولو كملنا في شارع المناصرة هنوصل لتقاطع المناصرة مع شارع محمد علي، ونكمل كمان في تقاطع المناصرة، ونكمل في الشارع لحد ما نوصل لنهايته أو بدايته عند شارع عبد العزيز، تقريبا قصاد شارع اسمه شارع العشماوي اللي هو بيبيعوا فيه الأدوات الكهربائية. كل الحاجات دي هتلاقوا حتى خشب هنا كتير وموبيليا، وزي ما حضراتكم شايفين الجزء ده اللي هو المناصرة. وادي الناحية التانية محكمة باب الخلق، أعتقد إن هي واضحة من هنا. وبجانب محكمة باب الخلق مديرية أمن القاهرة، اللي زي ما قلنا كان مكانها قديما قصر منصور باشا يكن. منصور باشا يكن ده كان من الأسرة العلوية، من أقارب محمد علي باشا. وهنلاقي على اليمين بقى حاجة مشهورة جدا ومهمة جدا، وهو متحف الفن الإسلامي اللي هنتكلم عنه بالتفصيل حالا. اللي هو عايز أقول لكم إن يعني بدأت وجود فكرة متحف للفن الإسلامي عموما في عصر الخديوي إسماعيل، ولكن تم تنفيذها وتطبيقها في عصر الخديوي توفيق عام 1880. هو ده المتحف. الخديوي إسماعيل لما فكر إن هو يعمل متحف، يعني أمر شخص معين كده إن هو يجمع القطع الأثرية، وبالفعل تم عمل أو إنشاء متحف، وكان مكانه في داخل جامع الحاكم بأمر الله الموجود عند أو بجانب بوابة الفتوح عند شارع المعز. اتعمل متحف صغير كده أو مبنى صغير. وزي ما قلنا يا جماعة إن بدأت فكرة وجود متحف يعني في عهد الخديوي إسماعيل، واتنفذت الفكرة في عهد الخديوي توفيق في سنة 1880. وكان في واحد مسؤول في الأوقاف كان اسمه فرنتس باشا. الخديوي إسماعيل أمره إن هو يجمع التحف الأثرية اللي بترجع للعصر الإسلامي، واتحطت زي ما قلنا كده في مبنى في جامع الحاكم بأمر الله. والمبنى ده كان اسمه المتحف العربي، ولكن تم افتتاح بقى المبنى الحالي اللي احنا جنبه حاليا في عام 1903 في عهد الخديوي عباس حلمي الثاني. وعايز اقول لكم ان لما اتعمل متحف اللي هو المتحف العربي اللي كان في جامع الحاكم بأمر الله، كان عدد القطع الأثرية 111 قطعة. لكن لما اتعمل المتحف ده اللي هو افتتحوه في 1903 كان عدد القطع الأثرية وصل لأكتر من 7000 قطعة أثرية. ثم بعد كده في عهد عباس حلمي الثاني افتتح تحت اسم دار الآثار العربية. ثم في عهد الملك فاروق تحديدا في عام 1951 تم تغيير اسمه للمرة الأخيرة إلى متحف الفن الإسلامي اللي هو على
بس يعني مش عارف الصورة ممكن ما تكونش باينة قوي. بحاول ان انا احط لكم بعض الصور الاخرى، واحنا كده يعتبر راجعين على ميدان باب الخلق تاني. وعايز اقول لكم ان هو في، احنا كده في بورسعيد والامتداد هيكون بورسعيد، وفي على الشمال باب احمد شارع احمد ماهر اللي هو كان فيه باب الخرق قديما، تمام. وفي على اليمين هنلاقي شارعين. الشارع الموازي لاحمد ماهر ان شاء الله بحط لكم خريطه في البدايه توضح الكلام ده كله. الشارع اللي في الوش حالا ده اللي هو شارع حسن الاكبر، والشارع اللي على اليمين ده اللي هو شارع محمد علي. وبعتذر لو كان أو يعني في كومنتات ما قدرتش ارد عليها، بعتذر جدا ليكم. ده يا جماعه شارع محمد علي، ولكن ما ينفعش ندخله من هنا، الدخول من هنا بيبقى عكس. ولو دخلنا كده وكملنا على طول هنوصل لميدان العتبه. شارع محمد علي بيبدا من ميدان العتبه وبينتهي هنا. و الدنيا زحمه والعربيات عماله تزمر. وشكرا جدا لكل الناس اللي كانت معايا، وانا كده تقريبا خلاص خلصت الفيديو النهارده، واتمنى ان الحلقه ان شاء الله النهارده تعجبكم. وشكرا جدا لكل محبي ومتابعي قناه شاورعنا، وشكرا جدا لكل الناس اللي بتكتب لي كومنتات وبتقول كلام جميل، وشكرا للناس اللي بتشير الفيديوهات بتاعتي لان دي من اكتر الحاجات اللي بتساعدني. والشارع اللي انا ماشي فيه ان شاء الله يعني هبقى اعمل لكم عنه فيديو في مره تاني ان شاء الله. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكوا كل جديد، وعلشان نحقق هدفنا مع بعض وهو تغطية كل شوارع مصر. هحاول اسلم عليكم كده سريعا. شكرا لكم جميعا يا جماعه، وان شاء الله باذن الله انتظروني ان شاء الله يوم الجمعه الجايه هنكون مع بعض. ميعادنا بيكون الجمعه الساعه 5 مساء بتوقيت القاهره تقريبا يعني في الوقت ده. بشكر كل الناس اللي كانت موجوده، وان شاء الله باذن الله هعمل لكم فيديوهات تاني كتير. واكتبوا لي بقى الاماكن المشهوره اللي انتوا حابين تشوفوها، وان شاء الله باذن الله يكون في تنوع الفتره الجايه، تنوع في الفيديوهات وتنوع في طريقه التصوير وتنوع في الافكار كمان ان شاء الله. مبسوط جدا والله بوجودكم معايا، واسيبكم بقى دلوقتي ومع السلامه.